السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ 14/24، يوم الاثنين. طبعا عندنا هذا عنبري من كعكلات. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا عمر ذيله صار 31، وهذا شرجور، هذا دشر جاي لعب لكي تنزل. طبعا مقلاب 6:10. هذا هو ما شاء الله. يطلع جاي يروح، ان شاء الله خير. طبعا اخوه ما خرجته، هذه نسخة من عنده ما خرجته، اخته مخرجة مسكية. هذين البنات، بنات المساكي، يعني بنات البنات ذني جاي يطيرن. هذول الاجداد. وان شاء الله خير. طبعا الجن طلعنا يعطي قافاني. جنات بغداد، الابطال، الشرفاء، الطيبين. اللهم صل على محمد. حلو خوش سوي صواني حلو ما شاء الله. ما ادري الساعة 2:30 لو 3 هسه. الساعة 2:30، 2:45. إن شاء الله خير.